الله أكبر الله أكبر يلا بينا ست ندى. خد يوسف يا جاسم. سيبوني لوحدي شوي. يلا بينا يا رجال. رحت يا غالي. رحت يا سندي. رحت قبل ما تسمع مني كلمة حلوة. جايز كنت بتقول علي بخيل حتى في الكلام. الحب مش كلام يا شداد. الحب إحساس بالأمان وانت جنبي فطبطبتك على ولدي خوفك علي. أول مرة أحس إني خايف ما عرفاش سامعني ولا لا. سلم لي على الحبايب كلهم. مين اللي لم خلقاتك ده؟ أنا. وبعد ما اتفقنا كلنا. اتفقتوا عليه؟ إنك مش هينفع تقعد هنا. يعني إيه يا وهبة؟ أنت ما درياش إحنا فين؟ إحنا مطاريد وفي الجبل. مرة زيك كيف تقعد مع أربع رجال؟ أنا أرجل من ناس كثيرة أولهم أنت يا وهبة. على الأقل ما خدتش صاحبي مش عايز أخد مكانه. ما طردتش مرته وهو دمه لسه ما بردش. اليوم ما جيت والخراب حل علينا. ودخلنا في عدوات من ما الصالح بيه وفي الآخر اتسببت في موت شداد. زعلان عليك؟ سبنا لك الزعل يا ست نادرة. خلاص قلت مش هتقعد هنا يعني مش هتقعد هنا. ايه رأيك في الكلام ده يا جاسم؟ الصراحة يا ست نادرة الحكاية ولا حكاية ولا رواية. خلصت خلاص. الأسد اللي كان صوته يرعش الجبل مات. اشترك في الباقات الشهرية والسنوية بإعلانات وبدون إعلانات، وما تفوتش عرض رمضان على الاشتراكات السنوية.